بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الحفل الكريم، أسعد الله أيامنا وأيامكم. لسيد الشهداء الحسين صلوات الله وسلامه عليه. ضامي ومثل يا ضامي على طار الماي، يتروى القلب لو يعطش من اسمه. حسين القمة ولسان الوصف محكوم، وشلون الوطية توصف القمة. ضامي ومثل يا ضامي على طار الماي، يتروى القلب لو يعطش من اسمه. حسين القمة ولسان الوصف محكوم، وشلون الوطية توصف القمة. حسين أجمل دليل بمنطق العشاق، حسين أجمل دليل بمنطق العشاق، وحكي العشاق بس العاشقي يفهمه. حالات الدنيا عند الغير هذا وذاك، وحالات الدنيا عندنا حسين أبو اليمة. حسين أجمل دليل بمنطق العشاق، وحكي العشاق بس العاشقي يفهمه. وحالات الدنيا عند الغير هذا وذاك، وحالات الدنيا عندنا حسين أبو يمه. شيمة العدنا منا بشيمة ما تنقاس، وعزم البينا هايج من بحر عزمه. حسين الصبت دموعه على حال القوم، تلقى بيا قلبها الطيب والرحمة. حسين الصبت دموعه على حال القوم، وتلقى بيا قلبها الطيب والرحمة. مبخوت اللي يزور ويطلب من حسين، ويجري دموع عينه ويقعد يحشمه. مبخوت اللي يزور يطلب من حسين، ويجري دموع عينه ويقعد يحشمه. ومن يحن الضلوع بلهفة عالشباك، وعطر الجنة عطر الجنة من شباكه ويشمه. متعني بحزن ومن الحزن شجاي، متعني بحزن ومن الحزن شجاي، ومعلوم بسرور يعود من يمه. لذلك ليلة الجمعة الخبر منقول، يا محلى الزيارة بصحنة واللمة. متعني بحزن ومن الحزن شجاي، ومعلوم بسرور يعود من يمه. ولذلك ليلة الجمعة الخبر منقول، يا محلى الزيارة بصحنة واللمة. من باب الصحن تتلقى بالزوار، وتحيي الضيوف أم الحسن أمه. من باب الصحن، من باب الصحن تتلقى بالزوار، وتحيي الضيوف أم الحسن أمه. وتنظر عن محنة لهفة الخدام، وتسجل الأسامي بدفتر الخدمة. لإمامنا زين العابدين علي بن الحسين سلام الله عليه، عنا معروف اللقب زين العباد، ويعكس علومه ويبثهن بالدعاء. وحلوة أوصاف الجمعها بسيرته، جسدت سيرة حياة الأنبياء. عنا معروف اللقب زين العباد، ويعكس علومه ويبثهن بالدعاء. وحلوة أوصاف الجمعها بسيرته، جسدت سيرة حياة الأنبياء. شاهد يظل عنا تاريخ المجد، شاهد يظل عنا تاريخ المجد، وصبره مضرب للمثل وقت البلاء. يا إمام المثل محتار وعليل، وبعزم جاب النوايب كربلاء. يا إمام المثل محتار وعليل، وبعزم جاب النوايب نوايب كربلاء. من الفرزدق عرفه وسكت هشام، من الفرزدق عرفه وسكت هشام. وصف الداء الجهل هذا الدواء، أشرف الأنساب من صلب الرسول، بشوفته يلوحون أصحاب الكساء. جد حماي الحمى وخير الرجال، وجدته روح النبي وخير النساء. جدته. جد حماي الحمى وخير الرجال، وجدته روح النبي وخير النساء، وخامس أصحاب العبا عود الحسين شافع ذنوب الخلق يوم الجزاء. خامس أصحاب العبا جد الحسين شافع ذنوب الخلق يوم الجزاء، وكان يتفاخر ويتباهى ويقول عمي سبع القنطرة راعي اللواء. كان يتفاخر ويتباهى يقول عمي سبع القنطرة راعي اللواء، هذا مولود الصبر ومولده لاح نور من الأرض لهلل. هذا مولود الصبر وبمولده لاح نور من الأرض لهلل سما، بكل سرور تعنى جبريل الملك وقدم آيات التهاني بهالنداء، يا هلا بسيد وإمام الساجدين ذخر عود حسين عنوان الإباء. يا هلا بسيد وإمام الساجدين ذخر عود حسين عنوان الإباء. وبعد بخته قلب الظامي بالوفاي، بخيته قلب الظامي بالوفاي، بخته وعالي وبالمجد موصوف، بخته وكل من حل في العباس، وكل من حل في العباس بخته ينزل الحاجة من علو الثريا، ينزل الحاجة من علو الثريا، وعوده ما يذبل أثر ذكره، وعوده على المذبح وما خالف، على المذبح وما خالف، وعوده إذا أم البنين أمه، وعوده إذا أم البنين أمه، وعوده أسد خيبر علي حامل حمية، أسد خيبر علي حامل حمية، ما ينشف بحر فضله وجوده، ما ينشف بحر فضله وجوده، براية الخضرة متميز، براية الخضرة متميز وجوده، طبيع القوم ما تهضم، طبيع القوم ما تهضم وجوده، لأن بعروقه دم حامل حمية، لأن بعروقه دم حامل. عم شيعي وربيت بمسير التضحيات، والولاية ترسخت بإحساسي، شيعي وربيت بمسير التضحيات، والولاية ترسخت بإحساسي، وبين كل شمة هوى يلوح الولاء، وحبها البيت المجد بنفاسي، كلها تعرف حبها البيت الرسول، بالتعامل غايتي ومقياسي، مدنق الراس اللي يعادي وخل يشوف باسم ابو السبطين رافع راسي، كلها تعرف حبها البيت الرسول، بالتعامل غايتي ومقياسي، مدنق الراس اللي يعادي وخل يشوف باسم ابو السبطين رافع راسي، كلها تعرف من أثر يوم الطفوف كاسب وماخذ قدر نوماسي، كلها تعرف من أثر يوم الطفوف كاسب وماخذ قدر نوماسي، من الولادة ومنتمي دم الشهيد والهوية زينب وعباسي، من الولادة ومنتمي دم الشهيد والهوية زينبي وعباسي. وأخيرا هاي المقطوعة كان نساب العرب يعرف عقيل، ومن عقيل شرات فاتح خيبر، كان نساب العرب يعرف عقيل، ومن عقيل شرات فاتح خيبره، رات حرة مميزة لتنجب فحول، وبشجاعتهم شجاعة حيدره. كان نساب العرب يعرف عقيل، ومن عقيل شرات فاتح خيبره، راد حرة مميزة تنجب فحول وبشجاعتهم شجاعة حيدرة. والنعم من عنده ما قصر عقيل، اختار وتعنى الصمادة وخبره، قال له يا ابو حسين من اهل النبل مثل ما وصيت شايف لك مرة. والنعم من عنده ما قصر عقيل، اختار وتعنى الصمادة وخبره، وقال له يا ابو حسين من اهل النبل مثل ما وصيت شايف لك مرة. من صميم العرب يا حامد دخيل، تنجب الأبطال وأهل المفخرة، فاطمة وتتسمى راح أم البنين، يا علي وأعرفها حرة وطاهرة. من حكم رب البشر صار الوصال، جوهر ومعلوم ماخذ جوهرة. من حكم رب البشر صار الوصال، جوهر ومعلوم ماخذ جوهرة. حملت بأول طفل أم البنين، حملت بأول بطل أم البنين، والخبر سر الصمادة وبشره بالولادة بله، فصاحت يا حسين وجابت العباس سبع القنطرة. من حكم، مو من حكم، من حكم رب البشر صار الوصال، جوهر ومعلوم ماخذ جوهرة. حملت بأول طفل أم البنين، والخبر سر الصمادة وبشره بالولادة بله، فصاحت يا حسين وجابت العباس سبع القنطرة. هاي حكمة تجسدت يوم الطفوف، حكمة ما تشبهها، حكمة ونادرة. مسيطر العباس كان على الفرات، وكبدته بنار العطش متوجرة. مسيطر العباس كان للفرات، وكبدته بنار العطش متوجرة. ما شرب من مايه وعرفنا الدليل، عطش كبد حسين خي تذكره. ما شرب من مايه وعرفنا الدليل، عطش كبد حسين خيه تذكره. وما بخل الخوة عباس الغيور، وقدم يساره ويمينه ومنحره. ما بخل للخوة عباس الغيور، وقدم يساره ويمينه ومنحره. لهالسبب حيدر خطب أم البنين، واحنا نفخر باختياره ونشكره. لهالسبب حيدر خطب، لهالسبب حيدر خطب أم البنين، واحنا نفخر باختياره ونشكره. يمر من يزعل الهاشمي معروف يجدح، يمر من يزعل الهاشمي معروف يجدح، يمر ومن يقدر يجابله بالحومة ينهو، يمر ما ينحمل بالحرب والمرة يوصل، يمر عباس صورة علي وياهو اللي يفرق نفس، ونار الحرب من دوت بالفزعة ما حد نفس. جدامه 70,000 مقطوع من هل، جدامه 70,000 مقطوع من هل نفس. عباس على القنطرة ومن كتر ياهل يمر، عباس على القنطرة ومن كتر ياهل يمر. شكر جزيل لحسن الاستماع والسلام عليكم.